وثق بيا، ولا واحد غيصفق لك في الوقيته اللي كتكون يلاه كتبني في راسك، ولا واحد غادي يحس بها، حيت في ديك الوقيته راه كتكون غير انت وراسك. الغلط اللي كنديرو هي اننا هنا كنبداو نلومو لا المحيط لا شي واحد واصل داير بينا. كتلقى راسك كتسب وهادي وهادي، كتضيع فيها غير الجهد، كتضيع فيها غير الجهد. عرفتي علاش؟ حيت الناس امتى كيصفقوا؟ كتكون غادي تك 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 حتى كديرها، هذا كيوصلوا التصفيقات، هذا كيتفاليدا داكشي. عاد كاين اللي كيقول هذا راه الزهر، ما شافش هادي، فهمتي؟ شاف هادي وكيسميها الزهر باش يهني راسو. اما راه ما كاينش شي حاجة تتوصل ليها من غير لما تحكيتي، من غير لما كليتي الدق، من غير لما ما عرفتش، لما كنتيش في راسك بالليل ما كيديكش النعاس وحاقد. هذيك الحقده هي اللي كيخرج بها حاجة زوينه. الا ما بكيتيش في راسك وكتقول انا باغي ندير شي وزه، راه ما غاديش دير شي وزه. من الاخر زعما ما تشوفش هذاك الشيء اللي كتشوف في الانترنت فينا، ترى كنا بكينا في راسنا تاعين.